السلام عليكم. بزاف ديال الناس كيبغيو يتبيفيرباو ال Uni ديال كلاوستال اللي هي Technische Universität كلاوستال جات في نيدرزاكسن، و soit ما كيعرفوش ولا كيعطيو les centres ديال اللغة انهم يدفعوا ليهم لهاد ال Uni، mais هما يقدروا انهم يدفعوا راسهم. نحاول ندير لكم هاد la vidéo هادي قصيرة بزاف. المهم كيفاش انك تقدر تبيفيربا ال Uni راسك بلا حتى شي personne ما يعاونك من A حتى ل Z. المهم اول حاجة كندخلوا ل Bewerbung Uni كلاوستال، donc ندخلوا le site officiel ديالها. المهم قبل ما ندخلوا ل Bewerbung نحاول نهضر لكم على هاد ال Uni هادي، حيت هي Uni مزيانه صراحه، جات في نيدرزاكسن، في الولاية ديال نيدرزاكسن. Uni كتعطي Zulassung تقريبا لكلشي، تقريبا surtout المغاربه. اي واحد تيدفع عليها كيقدر ياخد Zulassung، سواء كان غيدفع ال Bachelor ولا Master. Donc هي Uni مزيانه، وحتى ال Botschaft، حتى القنصليه في المغرب كتعطي الفيزات بزاف بهاد ال Uni هادي. يعني الا دفعتي ب Uni كلاوستال كاينه احتمال كبير انها تخرج لك الفيزا. Bien sûr que خص يكون عندك ال dossier مقاد، Motivationsschreiben مقاده، Noten ديالك، النقاط. Mais هاد ال Uni هادي الاغلبية كتدفع بها. Donc كاين اونيات اخرين، ولكن الا دفعتي بهاد ال Uni كون اكيد ما غاديش تلقى مشكل في الفيزا. OK، surtout الا دفعتي ب Uni كلاوستال وهي كتعطيك Zulassung bedingt. هي شنو هي Zulassung bedingt؟ Zulassung bedingt يعني كتقرا عندها واحد Deutschkurs في الاول. Donc الا كنتي تدفع مثلا Bachelor ولا ماستر تقرا واحد Deutschkurs، donc اللي هو DSH، اللي هو Deutschsprachkurs، و après كتبيفيربا باش تاخذ بلاصه، سواء الا كنتي غتكون Bachelor ولا كنتي غتكون Master. Donc هاد ال Uni زوينة بزاف والاغلبيه كيدفعوا بها. Donc Zulassung ديالها زوينه. كاين اونيات اخرين الا بغيتو نقادهم لكم في واحد la vidéo. المهم ما نطولش عليكم. اول حاجة ادخل جوجل، اش كتب؟ Bewerbung zur Uni كلاوستال. صافي، donc غتجي هنايا دخل Bewerbung internationale كلاوستال. OK، donc الا شفتي هنايا Bewerbungsprozess، هذا زعما شنو هما ال Unterlagen، شنو هما ال Prozess ولا ال process، شنو هما المراحل باش انك تقدر تفعل هاد ال Uni هادي. اول حاجة füllen Sie die Online-Bewerbung aus. Donc اول حاجة من غير نعمرو واحد les informations ديالك نتايا bien sûr. Donc füllen Sie، donc كنعبئو واحد ال Online-Bewerbung هو اللي غادي نوريكم après. Donc كنحتاجو هاد la page هادي، donc بيها غادي نكريو واحد ال account، واحد ال Konto ويكونوا فيه les informations ديالك، وفيه غتبقى تشوف ال Bewerbung ديالك فين وصل، واش يعني زعما واش في ال Bearbeitung، واش كيخدموه، واش تقبلتي ولا لا. OK، donc واش يكون عندك واحد Zustimmung ولا Ablehnung. OK، drücken Sie den Antrag auf Zulassung. Donc هذاك après ما غنساليو ما نعمرو دوك les informations اللي درناهم هنايا، après نوريكم. Donc drucken Sie Antrag، donc نطبعوا داك ال Antrag وغادي، المهم هادشي كامل غنوريه لكم. Donc نطبعوا داك ال Antrag وغادي und unterschreiben Sie ihn، donc وغادي نديرو ليه la signature. OK، après نديرو sammeln Sie die benötigten Unterlagen. Donc نجيبو واحد الوثائق هنايا، après وغنشرحو شنو هي. Donc هنا عندنا واحد ال Bewerbungsunterlagen، عندنا واحد الوثائق كاملين غنجمعوهم. Donc sammeln Sie هادوك الوثائق وغادي نخلصو zahlen Sie die Bearbeitungsgebühr. Donc غادي نخلصو واحد ال Gebühr، واحد ال Beitrag ديال Bearbeitung، donc ال Bearbeitungsgebühr، donc باش هما يعرفوا، باش ما يضيعوش الوقت في le dossier ديالك، وباش يعرفوك انك انت بصح باغي تقرا عندهم ديال داك le dossier. Donc البي باش تخلص واحد ال Gebühr باش يبداو لك الخدمه. Alors داك ال Gebühr غنشوفو شحال. غادي نديرو هاد الربعه هادو Ihre Bearbeitungsunterlagen per Post an die Adresse. Donc غنصيفطو كاع داك الشيء كامل l'adresse. OK، كنشوفو هنا باللي كاتبن باللي für die bedingte Zulassung gibt es keine Fristen. Zulassung اللي غادا نتبيفيرباو ليها هي bedingt. Donc ça veut dire غنقراو بال Deutsch Kenntnisse، donc غنقراو ب Sprache Deutsch، okay، ما نقراوش بال English ولا بسميتو، غنقراو بال Deutsch. Donc gibt es keine Frist، ما كاين حتى شي Frist. Ça veut dire فوق ما دفعتي راه مزيان، donc ما كاينش شي Frist مؤكد. بالنسبة لل Wintersemester، كنعرفوا ان ال Wintersemester كتبدا في اكتوبر، الا شفتوها هي البداية ديال اكتوبر. وكاتب مثلا بالنسبة للماستر ها هي كتبدا في اكتوبر، بالنسبة لل Bachelor كتبدا في 15 اكتوبر، بالنسبة لل Sommer، بالنسبة للماستر كتبدا في 1 ابريل، وبالنسبة لل Bachelor في 15. Donc هادشي اللي خاصنا. Donc نشوفوا كيفاش اننا نديروا هاد ال Bewerbungsprozess اللي هو ضروري، ونصيفطوا les informations ديالنا per Post، okay. Donc واحد البرية كبيرة وتنصيفطوهم per Post لهاد l'adresse، okay. هادشي اللي كاين، نبداو على بركة الله. Donc الاخوان، بالنسبة لل Bewerbung ديال Uni Clausthal ساهل بزاف بهادي. Donc نمشيو étape par étape. Donc هادي Bewerbungsprozess، كنبداو ب Online Bewerbung. Online Bewerbung كطلع لينا هاي Bewerberin، كنزلو، donc كتعطينا automatiquement هادي، تنزلو هنايا. بالنسبة لهنايا كاينه deutsche Bewerberin، donc هادو الناس الالمانيين اللي كيقراو في المانيا وباغيين يدفعوا لهاد ال Uni. حنا internationale Bewerberin نينن، okay. Donc حنا internationale اجانب ولا نقولوا حنا Ausländer، المهم ما ساكنينش في، donc حنا نبركو عليها هادي. ثاني حاجة نديرو zur Selbstregistrierung. Donc هنايا اننا حنا بوحدنا اللي غادي نديرو داك ال Bewerbung für ein، donc هنا starten Sie Ihre Bewerbung für einen Bachelor، Master oder، donc حنا soit كنتي Bachelor ولا ماستر، برك عليها هادي. Donc هنايا غتعمر les informations ديالك. Donc انا غن pauser la vidéo، نعمر هاد les informations vite fait، انت غتعمر les informations. Donc غادي الكنية ديالك، ال Vorname، سميه، le sexe ديالك، واش männlich ذكر ولا weiblich واش انثى. Donc انت هادشي اللي غادي، هادي ما غاديش تهمك، اللي undefiniert ما تهمكش. Geburtsdatum مهمة بزاف، donc Geburtsdatum ديرها صحيحه. Geburtsort اللي هو فين تزاديتي. وهنايا Staatsangehörigkeit، donc عندنا Staatsangehörigkeit هي الجنسيه. Donc الا تقدر هنا كانوا عندك جوج، تقدر دير جوج. المهم هادو اللي فيهم نجمه كيتسموا ضروريين. بالنسبة لل Kontaktdaten، ال Kontaktdaten هما les informations ديالك. Donc الا كنتي في المغرب، عندك باقي راك في المغرب، غدير Marokko. Donc هنا تقدر دير Marokko، okay، warte bitte، okay، نديرو Marokko، Straße، Hausnummer، Postleitzahl، Ort، التليفون ديالك بالمغربيه، والايميل، ضروري تكري واحد الايميل. Donc هذا الايميل هو اللي غادي يوصلنا فيه Bewerbungsantrag اللي هو ولا Antrag auf Zulassung اللي هو اللي غادي نسينيو فيه، ولا كاين شي Information جديدة غيصيفطوها لك في هذا الايميل. Donc مهم يكون عندك واحد الايميل، دير واحد الايميل جديد ولا حاول دير واحد الايميل ديال Bewerbung ديال Uni الا كنتي باقي في المغرب وباغي تدفع لالمانيا. هنا عندنا ال Passwort وهنا عندنا Sicherheitsabfrage. Donc تيقول لك مثلا bitte نبدلو هادي، okay، bitte zählen Sie zusammen، donc zählen Sie 35 und 26 zusammen. Donc نجمعوا هاد الليبات هادو، مثلا 26 زائد 35، ونقول لهم شحال، نكتبو هنايا وكدير ich habe registriert. Donc نعمرهم vite fait وندوزو l'étape الثانيه، okay، صافي. Donc الاخوان، مور ما كتعمر هاد ال persönliche Daten وال Kontaktdaten ديالك وال Passwort و Sicherheitsabfrage، هادشي كامل، هنا تدير les informations ديالك عاديين، سميتك، كنيتك كما قلنا. هنا Kontaktdaten الا كنتي في، المهم في اي دولة دير، ما تنساش الايميل ديالك يكون صحيح، ال Passwort. وهنا كدير هذا غير كل مرة كيعطيك واحد ال Frage ديال باش كيعرفك انك انت ماشي روبو، انك انسان، وتدير registrieren. Okay، درنا شي Fehler هنايا، oui، بالنسبة ل سميتو هي درنا شي Fehler. Warte bitte. Donc المشكل كان عندي في النمره، donc النمرة كدرتها غلطه. Donc هي درت نمره جديدة اللي هي النمرة ديالي. هنا قال لك zählen Sie die Buchstaben، حسب لي الحروف. Donc عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. أنا نديرو سبعة ونديرو registrieren، كنتمنى يدوز. Okay، donc داز. Donc الاخوان، هنايا ملي كدير la Registrierung كيصيفط لك واحد الايميل. Alors wir haben Ihnen soeben eine Willkommens-E-Mail. Donc الاخوان، اول حاجة donc هي ال Hochschulzugangsberechtigung اللي هو ال HZB. Donc انت erworben، ça veut dire ال Abitur هذا ديال ال bac، okay. Donc هذا ديال الباك ديالنا اللي هما عندهم سميتو Abitur. Donc انت فين خديتي الباك ديالك؟ Donc خديتي في، ما خديتيش في Deutschland، خديتي außerhalb Deutschland، donc انت خديتي خارج المانيا. ثاني حاجه، فين خديتي؟ Donc خديتي في Marokko، donc اللي هي außerhalb Deutschland، okay. Art der Hochschulreife. هنا ال Art der Hochschulreife يعني زعما شنو هو le type ديال الباك ديالك. Donc هما بحال تقول حنايا ال Ausländer، ال bac ديالنا ولا ال Abitur اللي هو Abitur ما محسوبش Abitur عندهم، فيه des types، okay. في واحد ال Art، donc حنا كنتعتبروا allgemeine Hochschulreife. Donc دائما عقلوا على هذه. Donc ال bac ديالنا دائما هو allgemeine Hochschulreife، okay. هنا كدير la note ديالك، وهنا تدير التاريخ اللي خديتي فيه، okay، وتدير suivante، okay. واحد المسالة اخوان، بالنسبة la note اللي كنا درنا قبيله، خصك ديرها بال Deutsch، okay. Donc كاين واحد ال Formula كتحول لك la note ديالنا اللي حيت حنا عندنا les notes عليها، les notes ديالهم هما حتى après ونعطيها لكم. Donc كتعطيها la note ديالك انت، حيت حنا قرينا sur 20، donc هي كتحولك ب la note ديالهم. Par exemple الا كانت عندك par exemple عندك 15 ولا 16، المهم كتكون هكاك جوج فاصلة شي حاجة et cetera. Donc هنا قال لك واش قريتي في المانيا؟ Donc Studium in Deutschland abgeschlossen، donc ديرو nein، okay. Donc خلي nein، ما تخلصهاش. Donc قال لك haben Sie bereits eine Berufsausbildung abgeschlossen؟ Falls ja، donc خليها nein. Berufsausbildung، واش كانت عندك شي خدمة قبل؟ Donc انت دير nein، okay. كانت عندك شي خدمه، دير ja. Donc تقدر دير ja، انت خليها nein، okay. Donc bitte geben Sie ob seine Dienste geleistet haben، مثلا freiwillig، واش فايتك درتي شي Dienst، شي خدمه؟ Donc خليها nein، okay. دوزو weiter. Weiter. Donc هنا غيسولوك على ال bac، ال Art der ال MZB، donc ديال licence ديالك. Donc انت شنو عندك؟ شنو هو le diplôme اللي عندك، ولا شنو هي ال Zertifikat ولا عندك، ولا ال Abschluss اللي عندك؟ Donc انت عندك Bachelor. هنا تحاول دير فين خديتيها. Donc خديتيها في Marokko. هنا دير Name der Fachhochschule، السمية ديال ال Hochschule اللي قريتي فيها. Par exemple واش قريتي ابن طفيل ولا عبد الملك السعدي ولا FST، اين Studiengang كانت عندك. الاخوان، هنا بالنسبة هاد اللعيبات هادو كوبيوهم من ال Übersetzung ديالكم، donc من ال Übersetzung. Donc الا كان عندك Bachelor Zertifikat، copie وحط سميتو، وحط هنايا سميتو داكشي اللي عندك في ال Übersetzung. هنا عندنا Datum des Erwerbs، donc فوقاش خديتيها، okay. هنا يقول لك bitte geben Sie Ihr bisher erreichten Leistungspunkt und zum notwendigen Mindestpunktzahl als كذا. Donc ich habe noch keine ديال erhalten. Donc واش عندك انت سميتو، زعما الا كنتي ساليتي قرايه، donc دير لهم باللي راه انت عندك سميتو، عندك سميتو ال Zertifikat ديال صافي. Donc هنايا شوف، بالنسبة اللي فيهم نجمه مزيان انك ديرهم، يعني كامل كتعمروا. بالنسبة بحال هادو ما غاديش نعمرهم. Donc قال لك هنا bitte füllen Sie، donc دير لي باللي عندك ال Abschlussnote erhalten، ça veut dire que ساليتي قرايه وعندك les notes، زعما les relevés notes انك خديتيهم، und werde eine beglaubigte Kopie des Zeugnisses und Bewerbungsunterlagen hinzufügen. يعني après سالينا القراية زعما هادي، وراه غنقدروا اننا نديروا ليهم ال Beglaubigung اللي هو légalisation، غادي نابلوديو ليهم ال Abschlussnote ديالنا وال Übersetzung، ولا ماشي ال Übersetzung، ال beglaubigt اللي هي légalisation، okay. Donc ندوزو، okay. Donc هادو خصكم تعمروهم. واحد الحاجة اخوان، بالنسبة la note، دائما دير la note بالنسبة لزعما ال système ديال المانيا، donc. واحد la formule كيفاش انك تحول la note ديالك لهاد la note ديال المانيا. donc دائما ونديرو weiter. بلاتي، acceptاش ليا la note ديالهم. Abschlussnote، بلاتي، weiter، شوفوا. صافي. donc الاخوان، بالنسبة كان وقع لي داك الغلط هو في la note. par exemple ملي تكتب 2.5 ما ديرش 2.5، okay؟ ما ديرش 2.5، دير 2.5، يعني الفاصله، okay؟ donc هاد ال Punkt ما كيعتبرهاش، donc كتب فاصلة باش يدوز لك، okay؟ بال système ديال المانيا bien sûr. donc sind Sie bereit in Deutschland؟ nein. الا كنتي par exemple باغي في المغرب دير nein، okay؟ Wollen Sie eine Deutsch- oder Englischsprache nachweisen oder مزيان، دير ja، دير Deutsch، okay؟ دير Deutsch parce que انت في المانيا. Haben Sie Deutsch gelernt؟ ja، قريتي Deutsch. واش باغي دير شي مثلا Intensivkurs Deutsch als Fremdsprache باي شي حاجه؟ دير nein parce que هما اصلا تقرا عندهم Deutschkurs. اين Niveau اللي كان عندك، يعني welche Niveaustufe haben Sie erreicht؟ دير par exemple دير شي فوقاش خديتي، par exemple دير شي date. المهم انا هادشي عندي aléatoire حتى نتوما تقادو. Besuchen Sie gerade einen Deutschkurs؟ دير مزيان، دير ja، مزيان، دير انك كتقرا الالمانية دابا. صافي. donc هنايا اخوان ما كتعمر، صافي، دابا عمرتي les informations كاملين ديال Uni Clausthal. كيبقى لك هو انك غدير واحد ich habe verstanden و dass ich die Bearbeitungsgebühr zahlen muss، انك تخلص هادو، okay؟ Einen Nachweis werde ich die Bewerbung beilegen، okay؟ donc هنا من كتعمل les informations ديال كاملين كتعطيك واحد. بالنسبة لحنايا كنخلصوا 45 75 الاورو، okay؟ بالنسبة ل von ausländischen Zeugnisse als ausländischen Studienbewerberin. وبالنسبه، المهم هذه بالنسبة دير بها، ولكن هاد 75 الاورو ديال ال Ausländer ausländischen اللي هما حنايا، par exemple حنا المغاربة كتخلص 75 الاورو. المهم هنا تيكتب لك شكون هما اللي كيخلصوا ديك 75 الاورو. donc اخوان شنو كدير؟ كيفاش انت كتخلص؟ سواء كتخلص انت من المغرب، okay؟ كتمشي للبنكه ديالك وكتعطيهم ديك 75 الاورو وكتقول لهم بغيت نصيفطها لهاد ال IBAN هذا اللي في المانيا، لهاد ال Empfänger اللي زعما المرسل اليه اللي هو في TU Clausthal بهاد ال SWIFT code، soit كاينه IDPoW. alors après كتب لي في message ونقول لك IDPoW كيفاش. IDPoW كت contactيهم كيخلصوا لك هذا ال Beitrag هذا وكتصيفط لهم par CH. donc هما راه موثوقين، compte هما اللي كيقادوا les comptes bloqués. وهنا من كتصيفط لهم داك هاد ال Beitrag اورو كدير هاد ال Verwendungszweck هذا بحال هو ال Motiv هذا باش كيعرفوك، هذا باش كيعرفوا شكون انت. donc كتكتب هادي وكدير ال Vorname ديالك، سميتك، كنيتك وتاريخ الازدياد، wichtig ال Geburtsdatum. donc هادي مهمة بزاف، okay؟ باش كيعرفوك نتايا. donc باش كيعرفوك بهاد الايميل، Vorname، Nachname، سميتو و reçu. donc داك الشخص اللي كيصيفط لك كتشد داك ال reçu وكتصيفطوا لهم ال Unterlagen ديالك. donc weiter. donc الاخوان صافي. donc هنايا كيعطيك انك هذا واحد ال Antrag. donc ال Antrag اللي درنا ديال Informatik Fachsemester هنا ohne Zulassungsbeschränkung، يعني هنا ohne NC، بحال ohne NC. donc يعني هاد الماستر اللي دفعنا ليه حنايا اللي هو Informatik ما فيش des conditions، ما فيش واحد ال Voraussetzung باش انك تقبل فيه. donc هو ohne Zulassungsbeschränkung. وهنا كتبان in Bearbeitung. المهم هنا هادو هما دخلنا داك كاع داكشي اللي كاين. après تدير انك تدير واحد ال Bestätigung انك قابل بهادشي هذا وتدير Antrag abgeben. Okay، صافي. donc غالبا كيوصلنا واحد الايميل. غالبا كيوصل واحد donc وصلنا واحد الايميل هنايا. Donc هذا الايميل باللي المهم سميه وكنيه وهذاك الشيء. Okay صافي. Donc هذا هنا نمشيو لل home ديالنا. Donc هذا هو ال Bewerbung ديالنا. Donc الاخوان، هنا كتسمى انك bewerb dich ال Uni. ها هو ال Antragsstatus، هو eingegangen. Donc راه داخل، باقي ما مديرلكش Bearbeitung. فوقاش يديروك Bearbeitung؟ حتى تخلص ونصيفطوا لهم داك les documents. Donc دابا خصنا صراحة نشوفوا les documents هما اللي كاينين هنايا. Okay، صراحة باقي ما وصلناش لل Antrag. ال Antrag فين غيكون؟ Antrag، ال Antrag ديال Bewerbung ديالنا خصنا نتيليشارجيوه ضروري. ها هو ال Antrag eingegangen. Okay، schließen. Antrag ها هو. Donc هذا هو ال Antrag. Okay، donc الاخوان، هذا هو اول حاجه. Donc هذا هو ال Antrag ديالك، في سميتك، كنيتك، كاع les informations ديالك. كنت باغي تدفع لهذا الماستر هذا بهذا ال Bewerbung. Donc هذا هو ال Bewerbungsnummer ديالك. هنا تيقول لك شنو هما ال Unterlagen اللي كتصيفط لهم، ولكن حنايا غناخذوهم من هنايا. Okay، ناخذوهم من هاد ال checklist، نشرحوهم هنايا. Okay، ال Unterlagen B1 B2، aktueller vollständiger Lebenslauf، Nachweise über Transkript Record of Records، donc اللي هما les relevés de notes. المهم هادشي انا نشرح لكم après. و Nachweise زعما الدليل، proof انك فيرسيتي لهم 75 الاورو. وال Übersetzung amtliche. Donc هنايا كتشد هذا، donc كتشدو comment on dit، كدير Datum هنايا، تدير ال unterschreiben ولا Unterschrift ديالك. Donc تتسيني هنايا، كديرو drucken، donc تطبعو. Donc الاخوان، قلنا هاد الوريقه هادي كتشدها، كدير سميتو Datum und Unterschrift des Bewerbers، donc ديالك انت. Okay، donc هادي ما كتقيساش، هادي ديرهم هو انت، كدير Datum وال Unterschrift ديالك. Après عندنا Bewerbung checklist. Donc هادي هي ال Bewerbungsunterlagen اللي غادي نصيفطو لهم ولا checklist. Okay، donc اول حاجه، donc ausgefüllter Bewerbungsantrag اللي هو هذا Bewerbungsantrag اللي هو هذا ديالنا um einen Studienplatz der TU Clausthal des aktuellen Semesters. Okay، donc هذاك داك ال Antrag، donc غنديروا ليه ال unterschreiben. Donc هذه مفهومه، donc هذه مفهومه، نديروا ليه ال unterschreiben. نشوف هنايا الا كان ال marqueur. Okay، donc هذه مفهومه اخوان، pardon، nein، ماشي. صافي. Donc هذه كتشد Bewerbungsantrag ديالكم. ثانيا beglaubigte Kopie mit noch، هنا شوف، sowie amtlich beglaubigte Übersetzung auf Deutsch. هنا غتشد الباك ديالك، يعني ال Abitur، ال Bac ديالك. Okay، و la note ديالك، donc ال Bac و la note ديال ال Bac، la note ديال الباك، و غدير ال original، ال original légalisation، donc ال beglaubigte Kopie. Donc هذاك الباك ديالك دير ليه ال original ديالو، ماشي ال original، ما تنقولوش ماشي الكارطونه، légalisation ديال المقاطعه. Donc ال Bac légalisation ديال و copie légalisation حتى les notes. راه ضروري كيعطيكم واحد الورقه، كيعطيكم واحد Schulzeug Notenliste. Donc ال Noten حتى هما خصهم يكونوا okay، ولكن mit beglaubigte Übersetzung. Donc انت ملي كيكون عندك الباك وعندك les notes ديال Übersetzung، حتى هما دير لهم légalisation. Alors هنا يكون عندك اربعة الاوراق: légalisation ديال ال Bac، légalisation ديال les relevés de notes. وسميتو légalisation ديال Übersetzung، يعني ترجمه الباك، و légalisation ديال الترجمه، يعني beglaubigte Übersetzung ديال Schulzeugnis ديال سميتو. Alors هنا عندك ربعه ديال الوريقات، هذه هي جوج. OK، donc هي هذه نكتبوها هنايا. Donc عندك باك زائد relevé de notes، ماشي اصليين هنا هادو، غير légalisation كتبت في français، زائد عاوتاني هنايا نديرو ال Übersetzung ديالنا. درنا لكم هنايا بلا ما نعاود نكتبها. Donc عندنا ال Übersetzung، OK، Übersetzung ديالاش؟ ديال الباك زائد relevé de notes. OK، زائد ال relevé، pardon اخوان، زائد ال relevé. OK، donc هنا عندك اربعة الوريقات. Donc كدير ال bac، relevé de notes عادي، يعني légalisation عاديه، فهمتي؟ هذا وهذا، وهنا دير لهم Übersetzung ديال الباك و Übersetzung ديال relevé de notes، حتى تكون égalisée. تشد ديك الترجمة وتمشي ت égaliser ها غير في المقاطعه، صافي. Donc هادي جوج. الثالثة amtliche، donc amtliche beglaubigte Kopien von Zeugnissen über abgelegte Hochschulprüfung. هنا غتشد هنا عندك Abschluss، غتشد les notes ديالك، Zeugnisse، donc تشد les relevés de notes ديالك كاملين الا عندك S1 و S2، وغدير ليهم légalisation. Donc حتى هنا غيكون عندك زعما العاديين، donc عاوتاني يكونوا عندك، OK، donc عاوتاني يكونوا عندك هنا جوج. المهم هنا attends، donc هنا ثلاثة: amtliche beglaubigte Kopien von Zeugnissen über abgelegte Hochschulprüfungen، يعني داك تاخذ هنا غدير les relevés، OK، غدير de notes ديال la fac، OK، ديال ال uni اللي كنت كتقرا فيها ال bac. OK، donc نفس ال plan، غتاخذ دوك الاصليين اللي عندك، ديرهم légalisation، غتحطهم شحال ما كانوا. Donc نديرو ال original زائد ال Übersetzung، زائد ال Übersetzung. OK، donc ندير ال Über، نفس ال plan. Donc هنا ال bac و les notes ديالو، هنا les relevés و les notes، زعما les notes ديالهم. OK، donc دابا نشوفو هادي شنو فيها. المهم الاخوان قبلوا علينا في هادشي هذا، الله يرحم الوالدين. Donc هنا أربعة. OK، und Übersetzung des Universitätsabschlusses. سميتو الا كانت عندك licence، الا كانت عندك licence غدير أربعة. الا كانت عندك par exemple licence غتشدها أربعة، غتشد ال Abschluss ديالك. OK، هنا ال Abschluss الا كانت عندك licence، يعني هنا الدبلومات، الا كانت عندك licence حتى هي غدير ليها copie égalisée، تحطو وتزيد عليها ترجمه، دائما كلشي ترجمه. OK، donc original égalisé، كلشي original égalisé زائد ترجمه، original égalisé زائد ترجمه. هنا عندنا خمسة. Donc هنا donc هي النيته. Donc هادي بحال هادي، نفس ديال la fac. Donc amtliche beglaubigte Kopie und Fiche. Donc هادو حتى هما les relevés de notes. هنا ال certificat ستة، عندك ال certificat der akademischen. Donc هنا هادي ما عندنا ما نديرو بها، ما عندنا ما نديرو بها. ستة: eine Kopie vom Reisepass. Donc دير واحد ال copie ديال Reisepass، الا كان égalisé يكون مزيان. Tabellarischer Lebenslauf. Donc دير ضروري واحد Lebenslauf تكون tabellarischer. Donc خصكم تعرفوا شنو هي tabellarischer، après نشرح لكم. هنا Nachweis der Deutschkenntnisse، اللي هما ال certificats سواء عندك B1 ولا B2 اللي كان. Donc غدير واحد يكون égalisé، كلشي يديرو égalisé. OK، واخا قالك ما قالكش amtlich، ولكن beglaubigt amtlich، ولكن دير égalisé. Überweisung، donc هنا غدير Nachweis Überweisung ديال Bearbeitung Gebühr، هو هذاك اللي قلت لك اللي انا كنت تخلص كيعطيك واحد ال preuve. هنا الا قال لك زعما الا كنت wenn Sie keinen. Studienvorbereitend bei den Partnereinrichtungen der TU Clausthal besuchen möchten, schicken Sie. الا كنتي كدير واحد Studienvorbereitend Kurs ديال المانيا وكنتي مسجل فيه، صيفطني لنا ال Anmeldung، انك angemeldet تما، انك سميتو. Sinon ما كانش عندك ماشي مشكل. وهنا واحد ال aktuelle Immatrikulationsbescheinigung، الا كنتي كتقرا في شي Uni وخرجتي منها، donc تدير ال Exmatrikulation، okay، وبغيتي تكمل في Clausthal، كتعطيهم l'Immatrikulation باش l'Exmatrikulationsbescheinigung، انك كنتي خرجتي، كتعطي لك ال Uni. Donc انت هنا يلا غتدفع ال Uni من جديد، هذه ما كتهمكش، okay. Donc هذه ما تتهمكش. هذه الا كنتي ما مدير حتى شي Kurs ما تتهمكش. الا كانت عندك C1، كتقرا C1 مزيان، صيفط عليهم. هذه ما تتهمناش، okay. Donc صافي. Donc شنو قلنا؟ Les documents اللي غنصيفطو، donc ال bac وال relevé ديالو، donc égalisé، donc ال bac égalisé، okay، donc copie égalisée و copie ديال، donc هي اللي هنايا، donc copie égalisée ديال ال bac، copie ديال ال relevé de notes، وزيد عليهم حتى ال Übersetzung، Übersetzung، الترجمة ديال هذا والترجمة ديال هذا، okay، كلشي égalisé. ثلاثه، les relevés de notes ديال la fac كاملين égalisés، كاملين égalisés، okay. Donc les relevés de notes ديال la fac كاملين égalisés، اصلي، copie الاصليين، وزيد عليهم ال Übersetzung original زعما، وزيد ال Übersetzung. Les Abschluss عندك، ما عندك licence، master، حتى هي مزيانه صراحه، okay، حتى هي مزيانه. زعما دير لها Übersetzung ديالها، صافي. ال Reisepass، عندك Lebenslauf، كاين واحد اللعيبة تقدر تزيدهم، الا كان عندك حتى ال permis زيدو، الا كان عندك ال permis زيدو، وحتى الا كان عندك ال Praktikum، الا كنتي داير شي Praktikum حتى هو زيدو. هادو انا كنت درتهم. الا عندك par exemple شي الا كنتي par exemple كنتي تتقرا وخدمتي و après حبستي القراية وبغيتي تمشي لالمانيا، زيد دوك les Praktikum ولا شي attestation de travail، شي Bescheinigung ديال الخدمة زيد حتى هي، ولا Praktikum، attestation de stage زيدهم حتى هي. Donc تدير الاصليه. المهم هاد le dossier هادو، شوف، هادو ضروريين اساسيين، هادو ضروريين اساسيين، ولكن تقدر تزيد هادشي اللي قلت لك دابا. تقدر تزيد permis، اي غير عمر لهم هاد le dossier، تقدر تزيد permis، تقدر تزيد attestation، شي Praktikum درتي ولا Arbeit، ولا كانت عندك شي attestation de travail، okay، مزيانه. تجمع داكشي كامل وغتصيفطو. Die alle Unterlagen müssen zusätzlich per Post zu uns geschickt werden. Donc غتصيفطهم لهاد l'adresse، okay، هاد l'adresse هادي، okay اخوان. Donc كان هذا واحد la vidéo، سمحوا لي طولت عليكم، و الا كان شي سؤال قولوا لي في commentaire وراه نجاوب عليه، okay، وشكرا بزاف، بسلام.